40. C'est Mohamed. Donc voilà. Et l'exercice. 40. Ah oui. Le client C, client ordinaire et en règlement juridique, il ne doit 81,600 dirhams, TVA 20%. Il n'aura confirmé qu'il ne pourra pas régler sa date. Sa dette. Sa La dette. dette. La dette. C'est Travailler DDR. à faire, passer les écritures à l'écriture de l'exercice. Donc voilà. Qu'est-ce qu'on dit pour la solution? Comment on fait la solution pour l'enregistrement au journal? إذا الكليون ديال أول حاجة شنو غناخدو كليون دو كو إي ليتيجيو. ديبيكتور. Donc voilà, débit. Normalement, le client qui connaît un débit. Donc voilà, on commence avec journal, l'écriture au journal. La première étape, c'est de solder le client. Qu'est-ce que ça veut dire solder? Parce que normalement, l'écriture normale du client, mais qui connaît le client chéri, هذيك المارشانديز ولا جو سي با هذيك لي موبيليزاسيون اون كريدي كيفاش كنحطوها في الديبي. دونك هاد لو كليون parmi les clients douteux automatiquement donc je vais solder. Qu'est-ce que ça veut dire solder? كان في الديبي غادي نحطوه فاش في لو كريدي. اول حاجه غادي ناخذو دونك كيل دات عندنا حنايا سي ليكزرسيس 40 ياك. دونك ليكزرسيس 40 سي لو 31 40 عطينا لا دات ولا ما عطيناش؟ باش غنعرفوا 31 12 يلاه شكون يقول لنا بوركوا لو 31. لا راه كاينه واحد الكلمه تما، كاينه واحد الجمله كتكون عندنا، كاينه اون فراز تما ريغلمون جوريديك. نو شكون يقول لنا شنو هو؟ passer les écritures à la clôture. يعني تنقولوا الكلوتور c'est-à-dire la fin ديال l'opération صافي. دونك هذيك الكلمه راه كنقصدوا بها لو 31 لو 31 12. دونك فوالا لو كليون كيكون في الديبي je vais solder le compte client. Je vais solder le compte client 3421 à la place du client. Le client شنو عنده؟ Il a une difficulté de paiement. Donc il a une difficulté de paiement. Qu'est-ce qu'on fait pour cela? À la place de client, j'ai un boulot. Client de 2 et litigieux. Donc 34 24. وشنو غادي نقولوا هنايا؟ مالو هاد لو كليون شنو عنده؟ شنو هو المشكل ديالو؟ ديت. اي ديت. Il a une difficulté de paiement. D'accord, une difficulté de règlement. Client, difficulté de règlement. Et l'écriture au journal, normal. Qu'est-ce qu'on dit ça? Donc, le client C ordinaire est en règlement judiciaire. Qu'est-ce que ça veut dire en règlement judiciaire? C'est-à-dire la dossier ديالو صار المحكمة. علاش؟ حيتاش هو مازال ما خلصناش. طونك مازال ما خلصناش غادي نمشيو حنايا نديرو نحطو الدوسي في عند شي ان افوكا pour récupérer d'accord le total. Combien? عندنا le TTC dirham 80. Donc le TTC est égal au 81 600 dirhams. Normalement, على شحال كنحسبوا حنايا هذاك كنحسبوه على لور تاكس ولا على هما عطاونا التي هنا لور تاكس ايكال تي تي سي كنقسموها على شحال؟ 1.20 هي عندنا 81 600 ايكال شحال؟ 68,000 درهم. دونك 68,000 درهم. لا ديفيرونس ديال التي شحال هنايا؟ اي 20 بيان سور مادام درنا حنا 1.20 شحال المونطون شحال لا فالور ديال ما قالش لو طو دو تي في شحال تي في عندنا هنا الا بغينا نعرفوا شحال ديال التي في هي تي تي سي ناقص لور تاكس شحال غتعطينا هي موان 68,000 شحال غتعطينا؟ دونك 13,600 وهاد 13,600 حنا راه مخلصينها لما مخلصينها لليطا
دونك سي بور سا ما غاديش نحسبوا عليها لا بروفيزيون، ما غنحسبوش على لور تاكس، على تي تي سي كنحسبوها سولمون على لور تاكس. دونك كيس كون في بور كوم اكريتور شنو غنديرو؟ dotation d'exploitation de dépréciation. دونك دوتاسيون ديالها سي كومبيان. بعدا قبل غنحسبوا البروفيزيون شحال كيفاش غنحسبوها؟ شحال خسرنا معاه؟ وي قالوا لينا il nous a confirmé هو قال لنا بانه راه ما غاديش يخلصنا. فوالا اذا غيكون عندنا هي 80 600 كنضربوها في 100 كنقسموها على 100 راه هي واحد. هي كتبقى لينا وي امين. مادام اننا كنحسبوا على الاور تاكس باش عرفنا استاذه تي تي سي راه ما عطيناش ليه. كاتبين لينا بين قوسين، كاتبين لنا واحد في 81600 ودايرين بين قوسين اونتر بارونتيز. ما قريتيش ليكزارسيس في الدار امينه كتقلبي على شي عقوبه. كاتبين لنا بين قوسين 20% ديال التيفيا، زعما اذا راه هذاك المونطون راه تي تي سي بلا ما يكتبوه. مادام قالوا لنا اونتر بارونتيز سيتادير هذاك المونطون راه داخله فيه التيفيا، غيقولوا لنا الفو روتيغي لا تيفيا، حيد منه التيفيا الفو كالكول. كل ما عطاوناش ديك 20% غنبقاو شاكين نقولوا فوالا هذاك المونطون راه اور تاكس. طونك ما عطاوها لينا اذا قالوا لنا باش غادي ناخذوها، فهمتي؟ واخا ما كتبوهاش لينا. دونك اشنو بقى لينا؟ عندنا هنايا 61 61 شحال؟ 96 سميتوها لنا دي او بي. ها ديال شحال المونطون عندنا هنايا؟ عندنا هنا سي المونطون 80. المونطون اللي غنكتبو هنا شحال؟ 81 علاش خدنا الرقم؟ هذا هو اللي كنا كنسالوه كامل، داخله فيه التافيه اللي كنا كاتبين حنايا فين؟ كنا كاتبينو فاش؟ كنا كاتبينو في الديبي، داكور؟ وهنايا 81 600. بالنسبه لينا هنا اشنو غادي ناخذو؟ 68 ألف. وبالنسبه لهنا شنو غادي نكتبو؟ بروفيزيون. لينا واحد هنا شنو غنكتبو؟ 39 دونك 39 42 provision ديال كليون اي داكور كونت راتاشي كليون اي كونت راتاشي 60. اذا شنو غناخذو هنا؟ شنو هي؟ ديت 100%. بيرت 100%. بيرت خساره. شفتي؟ ديت لا خساره خسرنا ماشي دي هذا بيرت 100%. يلا دوزي 41 سي كي a fait l'exercice 41 41. Le client D, les autres فيكم وانتم فيكم امينه. l'exercice 41 يلا غتقلبي عليها امينه. فين هو l'exercice 41؟ Le client D figure figure ماذا؟ parmi. Le client doute au 12. Il doit la somme de 7040 dirhams. 7400. 7400 ou bien 7040? 7000. Oui, Amina. 400. Oui. Dirhams. 5400. 5400. Entre parenthèses, TVA 20%. Provision de 20% au constitué. Donc, regarde. Qu'est-ce qu'on a? Le client D figure parmi les clients de T, d'accord? Il est classé, je les figure. هو classé parmi les clients de T، يعني parmi الناس اللي ما غاديش يخلصونا بواحد 50%، 20%، 30%، donc ça dépend. و 31 12 ان il doit la somme. شنو هي ديك il doit؟ يعني راه حنا كنتسالو 5400 ودايرين لينا اونتر بارونتيز 20%، سيتادير هذاك ال 5400 راه تي تي سي. صايي اذا شنو قالوا لينا ابخي؟ une provision de 20% est constituée. دابا حنا واحد 20% ديال البروفيزيون
راها ديجا رياليزي. كيسكو سا بدير رياليزي بصح راه تحققات، راه ما خلصناش في واحد ما تبقاش غنشكوك فيها، سي ريال دونك ما خلصناش 20% اي كونستيتيي. كوا دوطخ عندنا لو 39 ان بلس 1 العام الماجي شكون هي؟ دابا حنا كنا في 2020 ولكن ملي دخلنا ل 2020 اش غيوقع؟ في لو 39 il règle en espèces la somme ديال 1500 درهم. حنا كنا كنسالو 5400 20% فوالا مشات. ولكن في العام الماجي جا خلصنا عطانا واحد 1500 درهم. شحال عطاها لينا؟ اسبيس. داكور. دونك هذاك ليسبيس اشنو غادي ناخذو؟ كومون كالكولي هذاك ليسبيس؟ واش دخلات عندنا لاكيس ولا لا؟ كايناش المهم اسبيس لاكيس. Laquais. Donc voilà, c'est espèce là. À la clôture de l'exercice, on perd la provision de 40%. Comment? Il y a les نشوفوا فاش في le reste. مي باقا عندنا واحد لونجسترومون سي لا بروميير فوا غنشوفوها. دابا ملي كيكون عندنا الخساره ديال 100% روغاردي كتكون عندنا اون بيرت هي اللي درنا هنا. دابا هاد لا بيرت 100% عندها اون ايكريتور. علاش؟ لان هاد المونطون ديال تيفيا اكسبري انا علاش خرجتها لكم. هذا تيفيا، هذا المونطون دو تيفيا. دابا خصكم تفرقوا ما بين المونطون دو تيفيا و لو طو دو تيفيا. 1 مينوت. Comment? Donc, nous, qu'est-ce qu'on a? On a perte 100%, c'est-à-dire la provision, le taux de provision. Et qu'est-ce qu'on a? Le taux de la provision, 100%. Dans ce cas-là, on a perte 100%. Je vais vous dire qu'on a 61,82. Vous savez le plan comptable, comme 61,82. Regardez على هذا الكون. Perte sur créance. شنو هو كريونس؟ نهضرنا عليها. شكون ملي كنقولوا كريونس سيتادير شنو كنقصدوا بها؟ كليون. ماشي كليون، الفلوس اللي كتسالو الكليون، الفلوس اللي كنسالو الكليون كتسمى داكور. دونك عندنا بيرت il faut chercher خسارة بيرت سور كريون اي ريكوفرابل. شحال عندنا لا سوم ديالها شحال؟ 68. بلا شوف بلا ما تقولوا لنا شحال في الصفحة. شوف 61 غنمشيو كلاس 6 61. لا شوفوا كنقراو. جو فو ريبيت سير والله داير كلاس 6 ياك روبريك 61 بوست 680 كونت 6182. ملي كيكون رقم واحد كنسميوه كلاس، 2 شيفر كنسميوهم روبريك، 3 شيفر كنسميوهم بوست، et 4 chiffres كنسميوهم كون. ولا كانوا عندنا 5 اش كنسميوهم؟ مثلا 5 ديال الارقام راه كتلقاوهم حتى هما. الا كانوا عندنا 5 هادشي كله كنساو 5 شيفر كيتسماو سو كون. سو تحت لو كون يعني لو كونت سو كون. صايي كلاس روبريك بوست كونت سو كون. Ça marche? Et donc هاد لا بيرت هادي شحال التيفيا ديالها؟ اللي حسبنا قبيله 11600. داكور. اين تيفيا؟ حيت حنا شاريين دابا شوفوا. تيفيا عندنا شحال المونطون كومون خديجه سي با امينه. دابا حنا بالنسبه لينا هذا شكون هو اللي كيدير هاد الكتابه؟ واش البائع ولا المشتري؟ واش الفوندور ولا لاشتور؟ واش لو كليون ولا لو فورنيسور؟ البائع ولا المشتري، الفوندور ولا لاشتور، لو كليون ولا الفورنيسور؟ شكون اللي كيدير هاد الحسابات؟ شي كاين جورنال ديالو، كاين الجورنال ديال البائع، الفورنيسور حتى هو اللي كيضيع بالفلوس. اذا الفورنيسور كيبيع ولا كيشري؟ كيبيع. وملي كيبيع اين تيفيا كتكون عنده؟ فاكتور. صغرت واخيرا ولا ما عقلتي مزيان خايب مزيان. اليوم كاين الريزو تيفيا فاكتوري البائع سميتو. مني كنديروا الفونت كتكون عندنا تيفيا فاكتور. صايي وعلاش غنشرح لكم علاش درنا هاد الكتابه 44 55. اذا بالنسبه لينا لا سوم توتال شحال عندنا؟ شحال بقات لينا في لا سوم توتال؟ هي 61
600 كليون. هاد لو كليون هذا راه بصح تحققات لينا الخساره ديال شحال؟ هنا عندنا 13 و600 وهذيك هنا شحال غتعطينا؟ هي 81 و600. علاش درنا هاد الكتابه هادي؟ شنو الدور ديالها؟ علاش زدناها هنا؟ بغينا نقولوا هنا بيرت، هذيك البيرت نيت ديال 100%، بغينا نديطايو كو هاد لا سوم هاد اللي خرجنا من هنا راه صافي حنايا ما غنبقيناش غنخلصوها لليطا. علاش ما غنخلصوهاش ليها؟ حيت هاد لو كليون اكد لينا بانه ما غيخلصناش 100%. ça marche. Donc revenons à l'autre exercice. C'est le 41. شنو قلنا فين وقفنا في 42 41 بقات عندنا حتى هو غنديروا لونجسترومون ديال كليون دو تو اللي تيجيو بشحال ب 5400. لو 31 12 ان عندنا كليون وهنا كليون دو تو اللي تيجيو شحال عندنا لا سوم شحال؟ 500 5400 وهنا 5400. هنا عندنا الى بارتيان حيت غيخلص لينا غادي نقولها دو تو عنده اون ديفيكولتي ابري خلص لينا. ايمتاش خلص لينا؟ خلص لينا واحد لا سوم ديال شحال؟ خلص لينا واحد لا سوم ديال 1500 درهم ياك هذيك، ولكن قبل من 1500 درهم بروفيزيون دو تري بيان. دونك باقي فيها دابا تما شحال غناخذوا؟ اذا غناخذوا 5000 لور تاكس هي 5400 نقسموها على 1.20 شحال غتعطينا؟ 4500 1500 4500 دونك 4500. هذا 4500 غادي ناخذوا هاد لور تاكس فوا لو طو ديال البروفيزيون ياك. شحال لو طو ديال البروفيزيون؟ 20% هي 4500. شحال غادي نضربوها فاش؟ في 20%. شحال غتعطينا؟ 900 درهم. دونك بالنسبه لينا 900 درهم كومونسي لونجسترومون ديالها كوم لي زوطر اوبيراسيون. عندنا 61 96 كليون بروفيزيون دوتاسيون ديال ديكسبلواتاسيون دو ديبريسياسيون ديالنا شحال غتعطينا؟ 900 درهم. هنا عندنا بروفيزيون ديال كليون راتاشي عندنا 900 درهم. هنا بروفيزيون ديال 20%. مادام ماشي بيرت. لا بيرت هي خساره 100%. هي هاي بيرت 20%. مازال ما دعناش فيها دابا بروفيزيون احتمال. شوفي وشكون اللي قال لنا في 2000 نهار 1 بلس 2 يجيو يخلصونا فيها، فهمتي؟ اما هذا علاش درنا بيرت؟ شوفي علاش كلمه بيرت؟ حيت هو اكد لينا il nous a confirmé pour ne pas payer. قال لنا ما غنخلصكمش، ما بغيتش عنده ولا ما عندوش ماشي سوقنا. المهم حنا لا فراز حنا كنبازيو على ديك الجمله اللي جالسه عندنا في ليكزارسيس. شنو قال لنا هنايا؟ قالوا لنا 1500 درهم ايمتاش دخلات؟ في لو 39 ان بلس 1 39 ان بلس 1 كان عندنا اش دابا بالنسبه لينا؟ الفلوس زادوا عندنا في لاكيس ولا نقصوا؟ زادوا. برافو. شحال زادوا عندنا؟ 1500. 1500. اذا غنجيو نكتبوا حنا الا الفلوس دخلات في لاكيس راه كنديروها في الديبي. عندنا 51 61 وغنجيو نديرو هنا 1500. دابا اللي غنحطوا هنا شكون اللي كان عندنا في الديبي هنايا؟ شكون هو؟ هي ليكزارسيس ديالو راه هو هذا. دابا هذا راه هو هذا. شكون هو اللي كان في الديبي؟ كليون دو تو. واش هو باقي كليون دو تو؟ حيت ملي خلصنا ما بقاش مشكوك فيه. حيت خلصنا واخا ما خلصناش في كلشي، المهم واحد القدر ديال داكشي اللي كنتسالو عطاه لينا. اذا هذا كليون دو تو اللي في الديبي غنجيو هنا نديرو كليون دو تو اللي تيجيو كانت في الديبي غنديروها فاش؟ علاش؟ حيت الفلوس خلصنا يعني سولدينا. سمعوا هاد الكلمات كنسولديوها بحال ملي قلنا حنا في الاول لو كليون راه كتكتب في الديبي طونك هو باغمي لي كليون دو تو غنسولديوها. اذا كليون دو تو كانت في الديبي غنحطوها في الكريدي بشحال؟ هذيك 1000 كومون 1500. دابا هذيك 1000 هذيك 5400 عطانا منها واحد 1500 درهم. علاش ما كتبناش في الديبي علما انه خلص؟ هو اللي كتبناه ياك حيت هو عطانا ليست. امتاش كنكتبوا كليان؟ منين كنكونوا حنا كنتسالوا هما راه جاب لينا الفلوس. اين فوا جاب لينا الفلوس غنكتبوا لاكيس. منين كنبيعوا يا كنحطوا في الديبي لاكيس
ولا كنحطوا البنكه الا خلصنا بارشيك بونكير ولا كنحطوا كليون ولا قال لنا افي راه غنخلصكم بالكريدي. دابا انا هكا هاد ليفي تدوز واحد الوقت ونجيب لكم فلوس. اذا حنا راه كنا حاطينو كليون ولكن اوتوماتيكمون جاب لنا الفلوس ما بقاش هو كليون راه ولاو لاكاس الفلوس راه دخلات عندنا لاكاس. اذا لا سوم سي كومبيان سي 1500 درهم ريغلومون اون اسبيس. دونك هذيك 1500 درهم شحال غنقولوا ريغلومون راه تسمعوا سالو ايه انت اصلا عندك مشكل في الليلات وجلسي لقدام علاش تجلسي للور خذي بلاصه لقدام باش يبان لك. دونك عندنا هنايا 61 96 وشوف راه الا ما كتبتوش انا متاكده مليون في المية راه ما غنصيفط لكم لا كوريكسيون الا ما كتبتوش راه ما غتعقلوش وما غتعرفوش ديروها تنقولها معكم. Il faut recopier et recopier plusieurs fois. Voilà, ça c'est règlement en مدام espèces. كليون دو راه ماشي 61 24 34 24 نعم شكون يهضر؟ ماما وي 34 24 وي سي 34 و 24. هيا كتبتها هنايا دونك 34 24. باقي عندنا دوطخ دابا شحال بقى شي حاجه اوتر اكسبليكاسيون. À la clôture de l'exercice, اش قال لينا on porte la provision ديال شحال؟ ديال 40%. دونك هذيك 40% فاش غنديروها؟ عندنا 40% ديال سي كومبيان؟ 40% ديال شحال؟ علاش حنا غنحسبوا ديك لو ريست 40%؟ باش نعرفوا شحال غادي اييه لا بروفيزيون ديال شحال؟ شكون يحسبها؟ شحال عطاتكم؟ واش عرفتوا تكالكيلوها؟ 1500 قسمتها على 1 لا 1500 دخلات راه فلوس خديناها. شحال بقينا نسالو دابا شحال كنا كنسالو حنا؟ نقصوا ديك 1500 صافي جو في افاسي هاد لا بارتي هادي تبان صورنا صافي ماشي الديتاي ديال الكالكول سي تري امبورطون. انا راك تجيو تشوفوا المونطون مي كومون داكشي كنتو تاخذوها ولي زوطخ خديوهم. غتصيفطوا لي هادشي قبل ما نصيفط لكم لا كوريكسيون نتوما غتصيفطوا لي هذا ليكسبليكاسيون. بالنسبه لينا حنا كيف شحال كنا كنسالو 5400 فوالا. دونك عندنا لو كليون كان عندنا 5400 دونك هاد 5400 شحال عطانا منها؟ 1500 1500. هاد 1500 انت 20% غنحيدها ولا لا اللي ما يخلصناش فيها اللي قالوا لا درناها هي درنا ليها 900 درهم. ولكن غنحيدها من داك الحساب ولا لا؟ هي اللي باغا نسولكم في الاخر خصنا نشوف كيفاش غنديروا لها. شحال بقينا دابا كنسالو؟ يا 5400 ناخذ 3900 درهم ديال التي تي سي. دابا هاد التي تي سي هادي غنرجعوها اش؟ لور تاكس. لور تاكس شحال غتساوي؟ هي 3900 مقسومه على 20%. هذا شحال غتعطينا؟ 3000 واش زيتونين كتعطيو تحسن لكم زعما كتسمعوا واش قال انا كاع ما سمعت 3250 ياك واخا. دابا هذه اور تاكس. هاد لور تاكس اش غنديروا ليها؟ هاد لا بروفيزيون هذه هي دابا اش غنديروا ديك 900 درهم؟ شحال كان عندنا في الاول؟ شحال هذيك 900 درهم ديال شحال حسبناها؟ 900 درهم ديال 20 ديال 20%. ودابا شحال البروفيزيون شحال عطاونا؟ عطاونا 40%. اذا غناخذوا 3250 3250 moins, c'est pas moins. Le taux de provision multiplié 40%, شحال غتعطينا؟ 1300 1300. وهاد 1300 اش غنديروا ليها؟ هذه لا بروفيزيون ديال 40% ياك؟ غنقص منها 900 900. علاش؟ شكون يقول لي علاش كنقصوا منها؟ شحال غتعطينا؟ 400 400. واش فهمتوها ولا لا؟ حيت نقصوا واحد الدقيقه في هذيك راه مشات اكيد هذيك راه ديجا بروفيزيون ديما هذا راه ديال التوتال. باش نعرفوا شحال ما بغيتي برافو. اذا هي هذيك 900. دونك عندنا حنايا 61 96 شحال عطاتنا 400 درهم. وهنا لا بروفيزيون ديال الكليون كونت راتاشي
400 dirhams. C'est 39, 42. La provision ديال 40%. مدام هذاك الليبي شنو هو هذاك غير Règlement en espèces. Règlement en espèces. Donc j'espère que vous avez un peu comprendre. Oui.